اهلا بيكم، انا مهند. طبعا بقالي فتره مختفي عن اليوتيوب. انا كنت بحاول اظبط المكتب بتاعي عشان اعمل كذا سيت اب اقدر اصور فيهم، ما يبقاش كل الفيديوهات بنفس السيت اب وبنفس اللوك. وده واحد من السيت اب الجديده. قولوا لي رايكم ايه تحت في الكومنتس. وفيديو النهارده هنتكلم عن طباعات الاوليه للاس 21 الترا، تليفون سامسونج الجديد. والتليفون ده فعلا الترا. بس الاول تعالوا نبتدي بالانبوكسنج بتاعت التليفون. الانبوكسنج بتاعت التليفون بتاعت الاس 21 الترا مختلفه عن اي تليفون سامسونج قبل كده، وده طبعا شكرا لابل. ابل هي السبب انها بدات انها تشيل الشاحن والسماعه من علبه التليفون، ودلوقتي تليفون سامسونج برضو ما فيهوش شاحن وما فيهوش سماعه. بس انا بالنسبه لي الموضوع متقبل من سامسونج عن ابل، لان سامسونج اي واحد هيعمل ابجريد من اي تليفون اندرويد للاس 21 الترا فهو اكيد كان بيستخدم شاحن يو اس بي سي، لكن ابل كانت على طول بتستخدم شواحن اليو اس بي اي، ما عدا السنه اللي فاتت هي اللي بدات تستخدم فيه الشاحن اليو اس بي سي. فاي حد هيعمل ابجريد للايفون 12 برو ماكس او اي تليفون من تليفونات الايفون 12 فهو اكيد جاي من تليفون معاه شاحن يو اس بي اي. فالموضوع مش منطقي ان ابل كانت تعملها السنه دي. وده الاس 21 الترا باللون الفانتوم بلاك الجديد، اللون الاسود ده اللي سامسونج قعدت 3 دقايق في المؤتمر بتاعها بتتكلم عن ان هي اخترعت اللون الاسود ده للتليفون ده. وبصراحه اول ما شفت التليفون ده وشفت اللون ده بنفسي الموضوع يستاهل. والفريم بتاع التليفون ده معمول من الالومنيوم، وكمان الجزء اللي ورا بتاع الكاميرا بامب برضه معمول من الالومنيوم. لكن الفريم والكاميرا بامب وكمان الجزء بتاع اللي ورا الاسود المط ده مفيش حاجه فيهم بتبين البصمات، او حتى ما بتبقاش ظاهره قوي، خصوصا على الفريم ممكن لو ركزت فيها هتلاقي البصمات لكن مش واضحه. لو انت ماسك التليفون من بعيد مش هتبين البصمات دي معاك، والجزء اللي ورا ما بيبينش بصمات خالص. فبصراحه اللون بتاع التليفون والشكل بتاعه ومقاومه البصمات يخليه التليفون المثالي اللي انت تمشي بيه من غير جراب. لكن انا ما انصحش بكده، ما انصحش ان حد يشتري تليفون بالسعر ده ويمشي بيه من غير جراب، لان في الاول وفي الاخر ده الازاز مهما كان قوته ومهما كان المقاومه بتاعته ضد الوعاءات فالازاز ممكن يتكسر. وانا دلوقتي بستخدم التليفون بقالي يومين، وبصراحه منبهر بالاداء بتاع التليفون لحد دلوقتي، من كل حاجه، من الاداء بتاعه، البطاريه بتاعته، الكاميرات بتاعته، كل حاجه بصراحه بالنسبه لي كويسه جدا واتحسنت كتير جدا عن الاس 20 الترا. اس 21 الترا كان تليفون عظيم، بس انا كان في حاجات كتير مش عجباني فيه، وفي التليفون ده سامسونج حسنت الحاجات اللي انا ما كانتش عجباني في التليفون. بس طبعا لازم اجربه اكتر واستخدمه اكتر عشان اشوف فعلا الاداء بتاعه هيستمر كده ولا لا، واذا كان في اي عيوب او في اي مشاكل في التليفون. واول حاجه هنا الشاشه بتاعت التليفون. الشاشه هنا بقت 6.8 انش، على عكس النوت 20 الترا والاس 20 الترا كان التليفونات دي الشاشه بتاعتها 6.9 انش، يعني تقريبا الشاشه صغرت انش. وكمان حجم التليفون صغر شويه، حاجه بسيطه، لكن السمك بتاع التليفون زاد عن السمك بتاع النوت 20 الترا والاس 20 الترا، والسمك ده هتحس بيه وهتحس بالفرق اول ما تمسك التليفون. والتليفون تقيل، التليفون مش خفيف، مع حجمه ده والسمك ده فهو تليفون تقيل. وطبعا هشوف برضو مع الوقت اذا كان موضوع الحجم والوزن ده هيضايقني ولا لا، بس لحد دلوقتي انا ما عنديش اي مشكله. والشاشه هنا طبعا جايه بسرعه تردد شاشه عالي، والتليفون ده هو خارج من العلبه اوريدي مظبوط على سرعه تردد الشاشه العاليه. بس هنا سامسونج عملت حاجه ذكيه جدا، هنا سامسونج طبقت سرعه الشاشه المتغيره زي اللي كانت موجوده في النوت 20 الترا، بس في النوت 20 الترا كانت بتتغير من 60 هرتز لحد 120 هرتز، لكن هنا سرعه الشاشه بتتغير من 10 هرتز لحد 120 هرتز. وده هيحافظ كتير جدا على عمر البطاريه ويخلي التليفون البطاريه بتاعته تقعد معاك وقت اطول بكتير جدا. وانا بصراحه من استخدامي اليومين اللي انا استخدمت فيه التليفون هي فعلا انا منبهر جدا بالاداء بتاع البطاريه. بس طبعا انا هستخدم التليفون اكتر وهستخدمه استخدام تقيل عشان اشوف اذا كانت البطاريه هتستحمل الاستخدام بتاعي ولا لا. ومش بس كده، هنا تقدر تشغل الريزوليوشن العاليه مع سرعه تردد الشاشه العاليه. هنا انا مشغل الشاشه على الكيو اتش دي بلس او ال 1440 بي مع سرعه الشاشه المتغيره ومع ال 5 جي، ودي حاجه مبهره جدا، والاداء بتاع البطاريه مبهر. بس انا زي ما قلت انا هستخدم البطاريه اكتر واستخدم التليفون اكتر، وعشان اقول لكم رايي فيه في فيديو الريفيو ان شاء الله. وهنا الشاشه كمان منحنيه حاجه بسيطه جدا على الاطراف، تقريبا زي الشاشه بتاعه الاس 20 الترا، بس الانحناء ده اخف بكتير من الانحناء اللي كان موجود في النوت 20 الترا، ودي حاجه كويسه جدا. والحاجه كمان اللي اتحسنت في التليفون ده هو قارئ البصمه الاوبتيكال الموجود تحت الشاشه، هنا حجمه بقى اكبر من الاس 20 الترا والنوت 20 الترا، ودي حاجه كويسه جدا وحاجه انا كنت بشتكي منها. والاداء بتاعه بقى اسرع من النوت 20 الترا والاس 20 الترا، وده كان تغيير مطلوب جدا، ودي من اكتر الحاجات اللي انا كنت بشتكي منها في النوت 20 الترا والاس 20 الترا. والازاز بتاع التليفون ده معمول من الجوريلا فيكتس جلاس، والازاز ده المفروض ان هو بيقاوم الوقعات وبيقاوم الخدوش اكتر من الجوريلا 5. الجوريلا 5 ده اللي معظم الشركات بتستخدمه في التليفونات بتاعتها. وانا دلوقتي معايا تليفون بقاله يومين وبستخدمه عادي وبروح بيه الشغل، والازاز بتاعه ما اتخدش معايا.
على عكس تليفون تاني اتخدش معايا في اول يومين. وهنا التليفون ده اللي نازل عندنا في الدول العربيه جايب البروسيسور اللي هو الاكزينوس 2100، وده البروسيسور الجديد بتاع سامسونج. سامسونج من كتر ما هي واثقه في البروسيسور ده عملت مؤتمر كينوت مخصوص عشان تتكلم عن البروسيسور ده والاداء بتاعه والتحسن بتاعه اللي موجود عن البروسيسورز الاكزينوس القديمه. انا طبعا محتاج ان انا استخدم التليفون وقت اكتر عشان اشوف الاداء بتاعه فعلا احسن ولا لا، وانا ما عنديش اي مشكله ان سامسونج تكون واثقه في البروسيسور بتاعها. وطبعا حاجه كويسه جدا ان هم يطوروا منه ويحسنوا منه عشان السناب دراجون ما يكونش هو البروسيسور الاساسي اللي موجود في السوق. لازم يكون في منافس عشان كمان السناب دراجون يتحسن والاكزينوس يتحسن. لكن انا مشكلتي في ايه؟ انا مشكلتي ان طالما سامسونج واثقه جدا في الاكزينوس، ليه هي مش منزلاه في كل التليفونات بتاعتها؟ ليه التليفونات اللي بتنزل في امريكا وكندا وفي اجزاء من يوروب بتستخدم السناب دراجون، والتليفونات اللي نازله في الدول التانية والدول العربيه بتستخدم الاكزينوس؟ يعني انا بتهيألي لو سامسونج واثقه جدا في البروسيسور بتاعها المفروض تخلي كل التليفونات بالبروسيسور بتاعها الاكزينوس 2100. ودي حاجه انا مش قادر استوعبها ومش قادر افهمها، ليه هي بتفرق ما بين المناطق بالبروسيسور؟ ودي اذا كانت تدل على حاجه فهي تدل ان الاداء بتاع الاكزينوس 2100 مش نفس الاداء بتاع السناب دراجون الجديد ال 888. ودي حاجه طبعا محتاجه ان انا اجربها واشوف. من الحاجات اللي اتحسنت المفروض ان هي في الاداء بتاع الاكزينوس اداء التصوير، الاداء بتاع السي بي يو، والاداء بتاع الجي بي يو، والسرعه بتاعه التليفون. وطبعا كل ده هنتكلم عنه اكتر في الفيديو بتاع الريفيو بتاع التليفون ان شاء الله. اما هنا بقى بنظام الكاميرات بتاع التليفون، نظام الكاميرات كان في الاس 20 الترا بالنسبه لي فاشل جدا، ما كانش عاجبني ولا الاداء بتاعه ولا التصوير بتاعه ولا الكاميرات بتاعته. لكن لو انتم متابعين شفتوا الاداء بتاع النوت 20 الترا الكاميرات فيه اتحسنت كتير عن الاس 20 الترا. والمفروض ان هنا في الاس 21 الترا سامسونج خدت النظام بتاع الكاميرات بتاع النوت 20 الترا اللي كان متحسن وحسنت عليه وعدلت عليه هنا في الاس 21 الترا، وكمان باضافه الاكزينوس 2100 والتحسن معالجه الالوان والصور المفروض ان هو هيطلع اداء كويس جدا. واكيد ان شاء الله هعمل مقارنه كاميرات ما بينه وبين الايفون 12 برو ماكس، فما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان ما يفوتكوش الفيديو ده. وهنا التليفون ده بيجي ببطاريه 5000 ملي امبير، وبيجي برامات 12 جيجا رام للنسخه ال 256 جيجا و16 جيجا رام للنسخه ال 512. ودي حاجه انا مستغربها، في نسخة الاكزينوس مفيش 128 جيجا على عكس نسخة سناب دراجون ففيها ال 128 جيجا وال 256 وال 512. انا مش قادر افهم اللوجيك ورا الموضوع ده، وليه في نسخة الاكزينوس مفيش 128 جيجا، بس هو ده اللي موجود. وانا التليفون اللي معايا ده هي نسخه ال 256 جيجا بال 12 جيجا رام بال 5 جي. دلوقتي مفيش اوبشن من غير 5 جي، هي كل الاوبشنز جايه بال 5 جي. والتليفون ده بنسخه الاكزينوس وبمساحه ال 256 تقريبا جايبه بحدود ال 1330 دولار. لكن لما تيجي تبص على السعر وتبص على الحاجه اللي سامسونج بتديها معاك مع التليفون، مع ان التليفون ده ما بيجيش بشاحن وما بيجيش بسماعه، بس انا عشان عامل بري اوردر للتليفون فالتليفون جاي معاه السمارت تاج الجديد. والسمارت تاج دي سامسونج نزلتها قبل التاجز بتاعت ابل، الاير تاجز. وزي ما انتم عارفين ابل كانت بتعمل الاير تاجز وفي تسريبات واخبار عنها بقالها كتير جدا، ودي نقطه تتحسب لسامسونج انها نزلته قبل ما ابل تنزل التاجز بتاعتها. والسمارت تاجز دي كويسه جدا وعمليه جدا، انت ممكن توصلها مثلا مع مفاتيحك تحطها في الشنطه بتاعتك، ومن التليفون تقدر تتبع اذا كنت قريب منها وبعيد عنها، وكل ما تقرب بيقولك ان انت بتقرب منها. ومن التليفون تخليها تطلع صوت عشان تقدر تحدد المكان بتاعها، ودي حاجه كويسه جدا. المفروض ان في سمارت تاجز برو هتنزل مؤخرا يعني السنه دي، وفي السمارت تاجز برو دي هتقدر تحدد المكان بتاعها بالظبط، مش مجرد ان انت قربت او بعدت. وكمان تقدر تستخدم السمارت تاجز دي نفسها ان انت تلاقي التليفون بتاعك، مجرد ان انت تدوس على الزرار بتاعها مرتين هتخلي التليفون يطلع صوت عالي جدا. ده غير كده كمان انها فيها اوبشن ان انت ممكن تستخدمها في الهوم اوتوميشن. لو عندك انوار مثلا او حاجات بتستخدم السمارت اسيستنت ممكن تبرمجها انها تعمل حاجات معينه مثلا في البيت بتاعك او في السيت اب بتاعك، تفتح نور، تقفل نور، اي حاجه من الحاجات اللي هي بتستخدم السمارت هوم اكسسوارز. وكمان جاي مع التليفون سماعه سامسونج الجديده الجالاكسي بادز برو، والجالاكسي بادز برو تعتبر النسخه الاحسن من الجالاكسي بادز بلس. وهنا السماعه واخده اسم برو عشان فيها اكتيف نويز كانسليشن او هو عازل الضوضاء، واعتقد المفروض ان هو يشتغل لانها السماعه بتخش جوه الودن على عكس عازل الضوضاء اللي كان موجود في الجالاكسي بادز لايف اللي ما كانش شغال اصلا. وهنا السماعه الجالاكسي بادز برو جايه باللون الاسود نفس اللون بتاع التليفون، واللون بصراحه شكله حلو جدا، وحتى السماعه نفسها شكلها حلو، الاسود الميتاليك اللي عليها من بره. والمفروض ان الاداء بتاع السويت ريزيستنس والمقاومه الميه اتحسن عن الجالاكسي بادز لايف والجالاكسي بادز برو. وبيقولوا لي تحت في الكومنتس لو عايزين اعمل فيديو ريفيو للسماعات دي. فاحنا طبعا لو هنتكلم ان سامسونج شالت الشاحن بتاع التليفون والسماعه بتاع التليفون وشفنا الحاجات
الحاجات اللي هي بتدّيك أصلًا على التليفون هدية من غير ما تزوّد أي حاجة من سعر التليفون، فدي تعتبر صفقة كويسة جدًا. ولو عندكم أي استفسارات أو تعليقات سيبوها لي تحت في الcomments، ولو عندكم أي أسئلة أو أي حاجة عايزين تعرفوها أكتر عن التليفون عشان أتكلم عنها في فيديو review برضه اكتبوها لي تحت في الcomments، وما تنسوش تعملوا لايك لو الفيديو عجبكم وسبسكرايب عشان ما يفوتكوش الفيديوهات الجاية. وإن شاء الله جاي مقارنة الكاميرات ما بينه وبين الآيفون 12 Pro Max، فما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان ما يفوتكوش الفيديو ده. وإن شاء الله أشوفكم الفيديو الجاي. السلام عليكم.